اهلا وسهلا ومرحبا بمتابعي lepointin.com. نلتقي مجددا في ملف الساعة. اليوم نلتقي وإياكم مع وزارة المرأة، السيدة سميرة مرعي تمثل وزارة المرأة، وزيرة المرأة. إذا سيدتي، اليوم كانت الجلسة العامة وكانت عرض مشروع ميزانية، كيف كانت الجلسة؟ والله الجلسة كانت معناها كما انتظاراتي، معناها طبعا هي الميزانية ضعيفة، أضعف ميزانيات معناها في الوزارات، لكن احنا قدمنا برنامج طموح وعندنا معناها مشاريع وعندنا توجهات استراتيجية كبيرة، و نعرفوا اللي الفلوس تنجم تجي. نخدموا مع التعاون الدولي، نخدموا ايضا طبعا وقت يتقدم مشروع عن طريق الاستثمار تنجم تلقى مستثمرين ونجم نلقوا تمويلات. هذا اللي وفما عديد من الصعوبات في مجال الطفوله، واحنا توا في الفترة هذه معناها لمراجعه واعداد المخطط 2016 2020 هو الوقت اللي باش يلزمنا نعملوا الاصلاحات، واصلاحات ان شاء الله باش تكون كبيرة خاصة في مجال الطفوله. احنا قيمنا مجال الطفولة وقيمنا سياسة الدولة للطفوله، واليوم فما عديد من الثغرات، ثغرات قانونيه، ايضا ثغرات في التغطية بالنسبة للنفاذ معناها للاطفال. ما عندهمش 40% فقط من الاطفال عندهم اليوم يتمتعوا برياض الاطفال ويتمتعوا بالمؤسسات القبل الدراسيه، وهذه ضعيف برشا، وهذه ضعيف. ونعرف اللي احنا اللي شخصية الطفل، شخصية الانسان، وايضا الامكانيات معناها المهارات. يعني ركزتوا على الطفل. على خاطر بالنسبه للمراه عندنا المجال الحقوق والتشريعات ما تطلبش اموال، لكن ثم خطه وطنيه، الخطة الوطنية لمقاومة العنف ضد المراة عندنا تمويلات، عندنا اتفاقية شراكة وعندنا تمويلات من عند الاتحاد الاوروبي اللي باش نقوموا معناها بمؤسسه التنوع الاجتماعي. التمويلات كل موجودة في قداش رصدتوا الميزانية؟ بالنسبة للعنف عندنا اكثر من 7 معناها مليون دينار بالنسبة للعنف. عندنا بالنسبة للتمكين الاقتصادي عندنا تمويلات، لكن احنا برنامجنا طموح اكثر، نحبوا نمسوا اكثر شريحه، على خاطر اليوم النساء في تونس وخاصة اللي عندهم شهادات عليا قاعدين في نسبه بطاله كبيرة برشا، وهذوما يستناو شكون يعاونهم، ما عندهمش التمويل. ثم امل يعني في تشغيل الشباب العاطل عن العمل؟ مش بالتشغيل، نحبوه يولي هو صاحب مؤسسه، وهذا ممكن، واحنا باش نعملوا له التكوين، ستة أنواع من التكوين، باش نعطيو نعملوا ال plateforme اللي هي باش تمكن له من النفاذ إلى التمويلات، باش نعطيو التمويل الخاص، التمويل الذاتي معناها. هذا لكن بالنسبة للنساء، هذا بالنسبة للنساء. احنا لكن سامحني سيد الوزيرة، المرأة هي نصف المجتمع، يعني معناتها نتصور أن الاهتمام ينصب حول المرأة. معناتها إذا كان اهتمينا بجانب المرأة اهتممنا بالمجتمع كله. بالأسرة، هذا هو. احنا اليوم النسب موجودة بالنسبة للبطالة هي أكثر من الضعف بالنسبة للرجل، لذلك احنا نحب اليوم نعملوا التمييز الإيجابي، للتمييز الإيجابي معناها بالنسبة للتمكين الاقتصادي. وعندنا طبعا عندنا الجانب الاجتماعي من حيث التربيه. وقت نقول لك 40% اليوم ما ينجموش يمشيوا لرياض الاطفال، احنا رصدنا 450 الف دينار للعائلات المعوزه باش نخلصوا عليها في رياض الاطفال الخاصه، وايضا قاعدين نهيئوا ونبعثوا في رياض اطفال البلديه، وعندنا رصدنا 2,7 مليون دينار. الحاجة الأخرى اللي نخدم عليها هي المرأة الريفية، المرأة الريفية والمرأة في الوسط الريفي اللي ما عندهاش معناها شهادة، اليوم قاعدين نعملوا لها في التكوين، نخدموا على التكوين، لكن احنا مراجعة أيضا المنظومات التشريعية. لكن صار قبل فما تكوين ولكن ما فماش حتى نتيجة. هما تكوين بدون مشاريع، احنا باش نعمل تكوين. مدهم بالمشاريع اكثر من المشاريع. احنا تو اللي نخدموا اللي باش نكملوا معناها la chaîne de valeur. احنا شنو برنامجنا؟ برنامجنا باش لقينا في ميدان مثلا ال tissage باش نعملوا، باش نعطيوهم الموديل، وهما وفما لقينا لهم شكون يشري عليهم. نفس الواحد في تربيه الماشيه، معناها في الاجبان، في الحليب، باش يلقاو شكون يشري عليهم. donc هذاك اللي هذا هو اللي ناقص، خاطر كلهم يقول لك احنا نجم نعمل انا مشروع لكن ما نلقاش شكون. احنا نحبوا نقربوا معناها رجال الاعمال. السلسلة كامله. السلسلة هذيك هي la chaîne de valeur، سلسلة القيم، سلسلة les valeurs اللي موجود، معناها la chaîne de valeur اللي هذه باش تمكنهم، باش كي نعطيوها احنا قرض بدون فائض تنجم تخدم وتبيع وتكون هذاك مورد رزق. هذا هو اللي تعاقدتوش مع رجال اعمال؟ احنا توا تعاقدنا مع ال BTS. احنا التمويلات من الدولة باش نعطيوها لل BTS، وال BTS هي اللي باش تعطي معناها بدون فوائد اللي هذوما المشاريع الصغرى والاكثر معناها صغرى. والاكثر صغرى. معناها les très petites entreprises، TPE. كلمة الختام. كلمة الختام هو وزارة المرأة بالرغم من ضعف الموارد، لكن هي قاعدة اليوم تقوم بعمل جبار اجتماعي، واحنا الهدف متاعنا هو نكونوا قرب كل المناطق اللي هي مهمشه، المناطق الجبليه، المناطق اللي حست روحها مقصيه. وهذا هو اللي نحب نخدم عليه، هو التقليص من التفاوت الاجتماعي. هذا واضح. شكرا لك سيدتي. هكذا نأتي إلى نهاية الحصة. شكرا للمتابعين أينما كنتم. سنلتقي مجددا بإن شاء الله في ملف آخر مباشرة من المجلس نواب الشعب، Le Point TN، مباركة زرعي.